السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة بنرجع نتكلم عن ألعاب المصارعة وألعاب مصارعة كلاسيكية هالمرة. ألعاب المصارعة في عصر 16 بت كيف كانت وكيف أصبحت؟ ما بتكلم عن رسمينيا أركيد لأنها غنية عن التعريف وتكلمت عنها في الحلقة 17. أنا بتكلم بالتحديد عن ألعاب المصارعة الواقعية. في بعض الألعاب نزلوا كانوا معروفين وايد وبمستوى متواضع، بس هني بنتكلم عن الألعاب المعروفة. بتكلم عن سلسلة WWF 16 بت. تعرفون ليش سميتها بهالمسمى؟ لأن كل جزء يكون باسم مختلف تماما عن الثاني. على كل حال خلنا نبدأ بسوبر ريسلمانيا على جهازي سوبر نينتندو والجينيسيس. هاللعبة نزلت في سنة 1998 ومن تطوير سكابتشر سوفتوير. نسخة الجينيسيس من نشر فلاينج ايدج، والسوبر نينتندو من نشر LJN. اللي يتابع انجل فيديو نيرد بيعرف ان هالشيء مؤشر سيء، بس لا تحاتون، هم مجرد ناشرين اللعبة بس. المهم، هاللعبة هي أول لعبة مصارعة 16 بت على أجهزة 16 بت، وهم نزلوا على أجهزة 8 بت، لكن هذا الخارج موضوعنا. المهم، اللعبة كانت تركز بشكل رئيسي انك تلامس اكتاف خصمك او تسوي الجرابل، وانت لازم تضغط بشكل سريع عشان تهزم الخصم بتنفيذ عليه حركة خاصة، وكل حركة تكون على زر معين. انت بس اللي عليك انك تنقص من طاقة الخصم وبعدين تثبته. في حركة خاصة واحدة لكل مصارع تقدر تسويها في نسخة الجينيسيس. نعم، في نسخة الجينيسيس بس، لأن نسخة السوبر نينتندو ما في حركات خاصة ومو بعرف ليش. على كل حال اللعبة فيها أطوار قليلة وبسيطة جدا، بس طور المصارعة فردية والفرق الثنائية، والفرق الرباعي لازم تغلب فيها 4 مصارعين بس بشكل متتالي، واخيرا طور البطولة. كانت شيء بدائي على وقتها. المميز بعد ان نسخة السيجا جينيسيس والسوبر نينتندو يختلفون في قائمة الشخصيات، لكن نسخة الجينيسيس فيها 8 شخصيات عكس السوبر نينتندو اللي فيهم 10. عاد انت شوف شو ميولك، هل تفضل قائمة اكبر ولا حركات خاصة تميز المصارعين عن غيرهم؟ القرار لك. الجرافيكس في النسختين متشابهين ويختلفون اختلافات طفيفة. طبعا هاللعبة ما تستهلك قدرات كبيرة في الجهازين، دام ان موديل الشخصيات عادي جدا. الغريب في الموضوع ان نسخة السيجا جينيسيس اسمها هي الاخرى سوبر ريسلمانيا، لان على بالي ان اسم سوبر ماخوذ من اول اسم من جهاز السوبر نينتندو مثل ما صار مع الالعاب الثانية، بس الظاهر ان كلمة سوبر هني ما لها علاقة بمسمى الجهاز. في سنة 1993 نزلت WWF فري رامبل، واللي هي جزء تكميلي لسوبر ريسلمانيا على جهازي السوبر نينتندو والسيجا جينيسيس طبعا. وهالمرة اللعبة فيها تحسينات أكبر. الحركات الخاصة صايرة أكثر بدل ما يكونون مكررين على عدة أزرار. وفي بار يقولك كان باقلك ألين ما تسوي الحركة خاصة. ثانيا الحكم هنا تقدر تضرب بدون قصد وتقطع العد. ثالثا تقدر تستخدم كرسي بس خارج حلبة المصارعة فقط، والاستخدام يكون مرة واحدة. رابعا حطوا حركات القاضية واللي تسويها يوم طاقة الخصم تضعف، أو بمعنى أصح يوم توصل المنطقة الحمراء من الطاقة. ولا تحاتون، النسختين فيهم حركات القاضية وما كرروا غلطة الجزء الأول. المهم، خامسا ضافوا القدرة على الخنق، وهي حركة غير قانونية وتقدر تسويها خارج الحلبة أو في بعض الأطوار. وأخيرا يوم تثبت المصارع تقدر تقوم عنه وقت ما تبي إذا ما تريد تفوز في المباراة بسرعة. هالتحسينات في الجيم بلاي. خلينا نتكلم عن الأطوار اللي ضافوها. جانب طور البطولة وطور المصارعة الفردية والفرق الثنائية، ضافوا المصارعة الفرق الثلاثية. ما في فرق كبير بينهم، بس الغريب إذا ضغطت سلكت تقدر تبدل بين المصارعين الموجودين وراء الحبال. الحركة مو منطقية، بس أقدر أتغاضى عن هالشيء نظرا لقدرات الجهاز المتواضعين. ضافوا بعد طور البراول، وهو عبارة عن مباراة بدون قوانين، وعشان تفوز فيها
لازم تنقص من طاقة الخصم إلى النهاية. وأخيرا الطور الأخير اللي هو أفضل طور باللعبة هو الرويال رامبل. إذا أنت تتابع مصارعة بتعرف أن الطور وين ما يتجمعون فيه مصارعين وكل واحد لازم يرمي الثاني برا الحلبة. أنت ببساطة لازم تضاعف طاقة خصمك وبعدين تفره برا. في طريقة ثانية بأنك تدزه صوب الحبال وبعدين تفره برا على طول. للعلم الحلبة يتجمع فيها 6 مصارعين كحد أقصى، ولازم واحد يطلع عشان الباقيين يدخلون. هالطور على وقتها كان ادمان جدا وشيء جديد على عشاق المصارعة. على كل حال النسختين متشابهتين هالمرة، بس الاختلاف في قائمة المصارعين اللي هم 12 مصارع في كلا النسختين، وكل نسخة فيهم 5 مصارعين حصريين والباقيين مشتركين. انت تشوف القائمة فيهم واختار النسخة اللي تبيها، بس إذا فلوسك زايدة شو يمنع انك تشتري نسختين. في نفس السنة وبعد 3 شهور نزل WWF Rage and Cage على سيجا CD، وهذه أحلى إصدار في السلسلة. هي نفس اللعبة لكن تميزت بالمقاطع السينمائية في شاشة اختيار شخصيات. أنا ما أقدر أحط شيء بسبب حقوق الملكية الفكرية، وتميزت بوجود أصوات حقيقية مثل أن المقدم يتكلم والمصارعين يكلمون بعضهم قبل بداية المباراة. To my right, from Death Valley, weighing 328 pounds, The Undertaker. This now is your epitaph. He dared step into the ring with The Undertaker. Rest in peace. وثالثا إضافة مباراة القفص اللي لازم مصارع يطلع من القفص عشان يفوز بالمباراة. هذا غير روستر المصارعين اللي هو الأكبر في السلسلة. في 20 مصارع تقدر تختار بينهم. الطور الوحيد المفقود هو الرويال رامبل. عموما هاللعبة ما تعتبر لعبة 16 بت نظرا انها نزلت على جهاز أقوى، بس لازم نذكرها ضمن السلسلة، وهذا كل شيء بخصوصها. في سنة 1994 نزل WWF راو على أجهزة السوبر نينتندو والسيجا جينيسيس والسيجا 32X والأجهزة المحمولة، وهي خاتمة لثلاثية WWF 16 بت. هاللعبة فيها بعد تحسينات أكثر. أول شيء كل الأطوال الموجودة بلعبة رويال رامبل موجودين بهاللعبة. ثانيا حطوا حركات عادية جديدة. ثالثا الحكم يوم يضرب وايد يطلع من المباراة وتنتهي المباراة بالتعادل. رابعا ضافوا أدوات ثانية للضرب غير الكرسي نفس الدلو. وأخيرا حطوا حركة لكمات الجماهير. كل عليك تسويه انك تدز الخصم صوب الزوايا، ويوم انحشر فيها تقدر تصعد عليه وتضربه لكمات متتالية وبتشوف العدد تصاعدي وبيخلص عليه رقم 10. الإضافات في هالجزء مو بكبيرة. اللعبة طبعا فيها حركات القاضية نفس الجزء الماضي وتسويهم على نفس النظام. في باللعبة 3 أطوار إضافية. سيرفايفر سيريس يشبه طور التاك تيم بس بعدد أكبر من المصارعين ويوصلون ل4. إذا غلبت واحد تقدر تكمل على الباقين. والطور الإضافي الثاني هو البيد لام، هو نفس التاك تيم بس بأسلوب مثل ما يسمونه الإعصار، بمعنى إن ما في لمس أو تبديل بين المصارعين. أنتوا ربيعك تواجهون خصومكم دفعة واحدة. أما الطور الإضافي الثالث فهو راو اندورس، وهو مكس بين سيرفايفر سيريس والبيد لام. أنت تقدر تختار 5 مصارعين في فريقك أو تلعب روحك ضد 7 مصارعين بشكل متتالي. بس هالأطوار الإضافية وأسلوب اللعب هو نفسه، واللعبة صار شوي أسرع. بالنسبة لطاقم الشخصيات تم توحيد قائمة الشخصيات بين نسختين، يعني ما بتفرق وياك إذا اشتريت نسخة السيجا جينيسيس أو السوبر نينتندو. بس اللي مستغرب منه إنهم حطوا شخصية أنثوية بين المصارعين الذكور. كان في خيارات أفضل، ليش ما حطيتوا جيك ذا سنيك أو ألتيميت وورير؟ عموما هذا كل شيء بخصوص اللعبة قلبت لسماني أركض على غفلة. شو قاعدين يفكرون هذين؟ في حركة سرية عند كل الشخصيات اسمها ميجا موف، وهي حركة خيالية
اوكي انا عارف انه يبون يحطون طابع كوميدي في اللعبة، بس مو بهالشكل. تعرفون شو مشكلة هالسلسلة؟ السلسلة عفى عليها الزمن، ما في سبب يخليك ترجع تلعبها إلا عشان تسترجع ذكريات. تعرفون ليش؟ أول شيء الجرافيكس عادي جدا، ومود المصارعين سيء، وكلهم بنفس الهيئة الجسمانية، وحتى كلهم بنفس الحركات ما عدا الفينشر. ما في تحسينات جدية بين كل جزء، هذا اللي أسميه كسل المطورين. تعرفون شو نبي؟ نبي لعبة مصارعة نفس ساترديه نايت سلام على سوبر نينتندو، لعبة مصارعة أركادية ممتازة، ونبي لعبة شبيهة بشخصية WWE. عندنا بعد 3 كاونت باوت على نيو جيو، لعبة مصارعة فريدة من نوعها. صحيح انها صعبة، بس على الأقل المصارعين مميزين عن بعضهم. في عندنا بعد جيجا باور برو ريسلينج 96 على السوبر فاميكوم. هي نزلت في اليابان، بس المبهر هو الجرافيكس اللي تحس ان المصارعين بمجسمات 3D، وكل واحد يلتفت صوب الثاني بشكل ممتاز. والمذهل هو احتواء على تعليق الصوت للمذيعين. صح انه بالياباني، بس على الأقل كانت شيء مميز. في لعبة مصارعة ممتازة تستخدم شخصيات WWE، لكنها صدت فقط على جزء الأركيد في سنة 91 ومن تكنو جابان، وهي رسل فيست. تمنيتها بصراحة انها تنزل على الجزء المنزلية، وهالأمنية كانت على وشك انها تتحقق. THQ اعلنت عن ريميك للعبة بروستر مصارعين افضل في سنة 2012، واعلنونه على اجهزة iOS والبلاي ستيشن 3 والاكس بوكس 360. طبعا نسخة الاي او اس هي اول نسخة نزلت، وبالتالي انا فضلت اني انطر نسخة الاجهزة المنزلية، بس مع الاسف THQ فلست، وشيء خلى النسخ المنزلية تتكنسل. رضيت بالامر الواقع وقررت العبها على اي او اس، بس القشة اللي قسمت ظهر البعير ان اللعبة انشات من الستور لنفس السبب. ما ادش فيهم، يبون يقهروني. المهم راح نختم الحين، انتظرونا في الحلقة الجاية، راح نراجع سلسلة مصارعة مو بوايدين سمعوا عنها. نشوفكم ان شاء الله على خير.